كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. اللهم ربي يا مفتح الأبواب، يا مسبب الأسباب، يا مقلب القلوب والأبصار، يا دليل المتحيرين، يا غياث المستغيثين، أغثنا توكلنا عليك يا رب العالمين، أغثنا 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 يا رب، توكلنا عليك يا أرحم الراحمين، ونفوض أمورنا إلى الله، إن الله بصير بالعباد، بألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أقول على نفسي وعلى ديني وعلى أهلي وعلى أولادي وعلى مالي وعلى أصحابي وعلى أديانهم وعلى أموالهم ألف ألف بسم الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أقول على نفسي وعلى ديني وعلى أهلي وعلى أولادي وعلى مالي وعلى أصحابي وعلى أديانهم وعلى أموالهم ألف ألف بسم الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أقول على نفسي وعلى ديني وعلى أهلي وعلى أولادي وعلى مالي وعلى أصحابي وعلى أديانهم وعلى أموالهم ألف ألف بسم الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله، وبالله، ومن الله، وإلى الله، وعلى الله، وفي الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله، على ديني وعلى نفسي وعلى أولادي. بسم الله، على مالي وعلى أهلي. بسم الله، على كل شيء أعطانيه ربي. بسم الله، رب السماوات السبع ورب الأرضين السبع ورب العرش العظيم. بسم الله، الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله، الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله، الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله، خير الأسماء في الأرض وفي السماء. بسم الله، أفتتح وبه أختتم. الله الله الله، الله ربي لا أشرك به شيئا. الله الله الله،
الله ربي لا إله إلا الله، الله أعز وأجل وأكبر مما أخاف وأحذر، بك اللهم أعوذ من شر نفسي ومن شر غيري ومن شر ما خلق ربي وذرأ وبرأ، وبك اللهم أحترز منهم، وبك اللهم أعوذ من شرورهم، وبك اللهم أذرأ في نحورهم وأقدم بين يدي وأيديهم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. ومثل ذلك عن يميني وأيمانهم، ومثل ذلك عن شمالي وعن شمائلهم، ومثل ذلك عن أمامي وأمامهم، ومثل ذلك من خلفي ومن خلفهم، ومثل ذلك من فوقي ومن فوقهم، ومثل ذلك من تحتي ومن تحتهم، ومثل ذلك محيط بي وبهم. اللهم إني أسألك لي ولهم من خيرك بخيرك الذي لا يملكه غيرك. اللهم اجعلني وإياهم في عبادك وعياذك وجوارك وأمانك وحزبك وحرزك وكنفك من شر كل شيطان ومن شر كل سلطان وإنس وجان وباغ وحاسد وسبع وحية وعقرب، ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. حسبي الرب من المربوبين، حسبي الخالق من المخلوقين، حسبي الرازق من المرزوقين، حسبي الساتر من المستورين، حسبي الناصر من المنصورين، حسبي القاهر من المقهورين، حسبي الذي هو حسبي، حسبي من لم يزل حسبي، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله من جميع خلقه. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا، وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا، وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. فإن تولوا فقل
حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم خبأت نفسي في خزائن بسم الله أقفالها ثقتي بالله مفاتيحها لا قوة إلا بالله أدافع بك اللهم عن نفسي ما أطيق وما لا أطيق لا طاقة لمخلوق مع قدرة الخالق حسبي الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا خفي الألطاف نجنا مما نخاف يا خفي الألطاف نجنا مما نخاف يا خفي الألطاف نجنا مما نخاف اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار والبصائر وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه وسلم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم يا قاضي الحاجات يا مجيب الدعوات
كاشف المهمات يا دافع البليات اللهم يا شافي الأمراض يا مكيد الأعداء اللهم يا جليس الذاكرين يا أنيس العابدين اللهم اجعلنا في قرب دائم إلى جنابك الكريم إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي يا ليل قلبي جاء مكسور الجناح يا ليل قلبي قد جاء مكسور الجناح وشع في جنباته نور السنا من فيض النبع الحب كان فتقاطرت أحماله بعد العناء ترك الأنام وقد خلا متبتلا وأوى إلى محرابه متيقنا متيقنا أن الذي وهب الدعاء لقادر أن يستجيب بطرفة ويحفنا باللطف في عين العواصف إن عتى الدهر يا رب باللطف في عين العواصف إن عتى الدهر الذي أدمى الفؤاد وهدنا يا
نبض الأنين يا رب يا سامعا نبض الأنين إليك قد وجهت قلبي عن كمالي مالي مالي من غنى يا عالما خفق الحنين إليك يا يا عالما خفق الحنين إليك لا تترك عبيدا يا رب لا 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 لا, لا تترك عبيدا لا تترك عبيدا جاء نحوك مذعنا يا واصلا للمقبلين ويا رحيما بالعصاة يا رب يا رب يا من أجبت المرسلين أجب لنا هذا الدعاء أجب لنا هذا الدعاء فمنك وحدك نصرنا يا رب يا رب يا يا الله جود علينا بعفو رب الأكوان فقد أهل ضياء شهر الغفران جودوا علينا بعفو رب الأكوان فقد أهل ضياء شهر الغفران رمضان شهر البر للعاكفين رمضان شهر السر للعارفين رمضان شهر يمحو صدأ السنين رمضان شهر العتق للتائبين جودوا علينا بعفو رب الأكوان فقد أهل ضياء شهر الغفران رمضان شهر الأنس للعاشقين
يتجلى المولى فيه للمحبين، ويهل النور فيه للذاكرين. فاغنم يا صائم أجراً وادعوا يقينا، جودوا علينا بعفو رب الأكوان. فقد أهل ضياء شهر الغفران. يا رب يا رب أعنا على الصيام والقيام وغض البصر وحفظ اللسان، واجعلنا يا رب من عتقائك من النيران، واغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا بجاه الحبيب الطبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، وفرج عنا يا كريم بسر الفاتحة.